هاد البلايك هادو، خيرونا France، برشلونة تتبع خيرونا France. AP7 نفس المشكل، AP7 هي راها فابور، هي راها فابور. انا مخدم بعد 400 متر الزم اليمين. على حساب les radars ضروري، يعني تخدموا باش يعلمك على les radars فين كاينين. هي مزيان وداروا بالعربية ولا واحد باش يديروا. دابا هنا نشدو حنا فرنسا خيرونا، ما نتبعوش برشلونه. هي هاد الخرجه هادي راه ولا فيها واحد الرادار بالنسبة للناس اللي عندهم ارمايك اجنبيين. الزم اليمين. يحترموا القانون. حنا راه دايرين 80 في 60، اذا غادي تدخل 80 هي هادي، وكان في ال virage دايرين 60. مازال ال ensemble اللي هو مغربي تقدر ما تجيش المخالفه، اما اللي كيجر رموكه اجنبي غادي تجي المخالفة. حنا دابا الطريق تحت الطريق هاد دابا برشلونة، دخلت برشلونة. دابا غادي نشدو ان شاء الله خيرونا فيغيريس لا جوانكيرا la France. هنا عاوتاني الاندماج، هنا وسط النهار تكون الدنيا pleine، هنا بالنهار تكون الدنيا pleine، خاصك تبقى غادي في هاد ال direction هذا تتوصل للبلايصه هادي تتشوف في المراية ما كاين حد، تدير ال signal une fois تدير ال signal الصبليون هما اللي كيخليوك تدخل. ملي كاميو كبير تدخل تمشي في هاد الفوا هذا الاول، لا تمشي في هاد الثاني، من لهنا تتشركو عاوتاني تيوليو كيفرضوا الطريق ولا واحد فين تيمشي، انت غادي تمشي هنا تا الراس ليا تولي تشد الفوا ديالك هذا. دابا يمكننا نمشيو 90 ديالنا ماشي مشكل. هنا عاوتاني بالعين من اسبانيا واخا تمشي 90 95 طلق حتى ل 100 كاع ما يهضروش معاك، غير طلق ماشي تمشي بها، غير طلق ما يهضروش معاك. فرنسا لا، فرنسا الا فتي 90 91 92 شدت الرادار تخلص. الالمان حتى هي عندهم 80، حتى هي عندهم 80. هانتوما الاخوان تبارك الله عليكم.